اريد لي بيت، لا ترمموا لي اياه، كلش ما اريد. بس فهمني، تردين بيت لو نرمم البيت؟ ترمموا لي على الواه، تبنوا لي بيت وهذا قاعدة بيه بعد احسن. استلام راتب. اي والله. لا مي. لا مي ولا كهرباء، وهاي الخضروات والله العظيم بالقوة يلا يمشن. كيف هي قلب لا تعبانة. ايش تعب العالم وتعبانات. ها شوفي. كربيش. هسه ما ينوكل. يابا شوف التلفزيون، هاي شو هذه الخضروات عمي، مو تاج عمي. تاج ولا مو تاج؟ ريحان وكربوش ونعناع وكراد، تعال شو هاد. اي وعاش اقول لك كهرباء. مي ماكو والله، هنا شح مي. اي ونجرب هالمطارات وماكو، كيف لك الله من البياره. وبنص المهدية قاعدين بالبياره ناخذ مي. نسمع اكو بير هناك؟ اي والله بير من جوارينا. كيف لك؟ الكهرباء اليوم تعرفين الموضوع بيش لو لا؟ البير ب 25 يجونا ب 30 ما عندنا. زين صاحب ايش كم بير انت؟ احنا 4 بيرات وكل ساعة يطفي علينا، ما عندنا فلوس. اي والله، وكل ساعة ما انطلق، كل ساعة اروح وارجع، يابا الله يرضى عليك ما عندنا، هذا الشهر ما انطينا ما عندنا. زين. اي حجي هواي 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 عندك معاناة، هواي تشكين. والله ضيم حق هاي النعمة يا خيي، ضيم وقهر، عيشه ضيم وقهر. اي وردكم تساعدونا مساعدة منكم. هسه الناس هاي بخير تساعدونا لو كذب هيجي؟ لا هاي الناس خاف كذب ما تساعدونا. هاي الناس تسمعك. اي عمي يا الدولة اسمع يا المالكي يعطونا عمي حقوقنا. راح. اي اقول شو اسمه الكاظمي عين ولدنا وصخمتنا وعزتنا الامريكا كل شيء سوالنا. ومشي خضرتنا. وهاي الخضرات ما تمشي. اتمنى لك الصحة والعافية. الله يسلمك. ربي يحفظك. لا تطلعني بالتلفزيون. هو انت وين طالع يا سلال؟ وين طالع بالشارع بالتلفزيون؟ شكرا جزيلا. والله مساعدة والله، كهرباء ما مي ماكو، والله كله من البياره. الله يشهد بالبياره. وخلف الله عليك وعلى جوارينا نعطينا مي.